البنات، لاباس عليكم؟ كي بقيتو؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده باذن الله. كي بقيتو كي درتو مع هاد البرد كلشي مزيان، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال باذن الله. مرحبا بكم البنات ومرحبا بالناس القدام وبالناس الجداد، وشكرا لكم على الدعم ديالكم بزاف بزاف. واللي مازال ما تابونات معايا وشافت القناه ديالي لاول مره، فضلا وليس امرا اشتركوا معايا في القناه، خليوا لي جيم، خليوا كومونتير زوين في حاله الى عجبكم المحتوى ديال لاشين. هذا ما كان البنات. واليوم ان شاء الله بغيت نتقاسم معكم واحد الوصفه اللي تجي سهله وفي نفس الوقت بنينه وزوينه حتى في الشكل ديالها. كيف ما كتشوفوا مكوناتها بساط، ما فيهاش شي حاجه اللي صعيبه. كيف انا مولفاكم دائما في لاشين البساطه. المهم الوصفه ديال اليوم البنات بغيت نشارك معكم تشيز كيك اللي لاباز ديالو هو البسكوي، وغادي يكون هاد النوع ديال الفرماج او الجبن، هاد النوع هذا. دابا غادي نقول لكم المقادير، وقبل ما ننسى الزبده راني درت تقريبا واحد 130 غرام ديال الزبده، ذوبتها باش نخدم البسكوي. المهم المكونات عندي بسكوي كيف ما بغيت كيف ما كان، او اي بسكوي متوفر عندكم. عندي هنايا الجبن حتى هو اي نوع عندكم ماشي ضروري هذا. وعندي هنا كاس كبير ديال لا كريم فريش القشده الطريه. بالاضافه قلت لكم عندي الزبده مذوبه صافي، انا ذوبتها وغادي نحطها هنايا صافي. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للتحضير البنات. هنايا التحضير كيف ما كتشوفوا جبت بسكوي درتو في وسط بلاستيكه. انا هو نورمالمون خصو زعما يتطحن، انا كلشي خسر لي، لهذا غادي نهرمشو غير بالمدلك هكا كيف ما كتشوفوا في الصوره، اولا بكاس. وهنا انا استعملت الكاس جاني احسن واسهل، واخا تيبقاو دوك الحبيبات معليش تيجيو زوينين حتى في الشكل كيجيو زوينين. على هادشي كنقول لكم ما تصابيوش ما تمشيو فين، تبعوني حتى الاخير باذن الله. هنايا ها انا بديت نهرمش هاد البسكوي ديالي صافي. هنا انا ساليت ديك الكميه كامله ودخلته هنايا في وسط المول. خلاص هذا المول انا درت هذا اللي مستطيل، نتوما ممكن اللي عندكم توفر دائري، المهم اللي عندكم توفر. هنا البنات هاد الاضافه هذه جات غزاله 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 وواعره. نتمنى انكم بصح تجربوه بهاد الطريقه وبهاد الاضافه ديال الكاكاو. زدت 2 معالق ديال الكاكاو المر، وبالاخص البنات اللي ما كيبغيوش الحلاوه بزاف جا واعر هاد تشيز كيك. وديك لاباز ديال ديك البسكوي عرفتي غزاله بزاف. صافي هنايا هانتوما كيف ما شفتوا انني خلطته ديتو وجبتو غير باش يندمجوا دوك العناصر. وهنايا البنات شنو كنت غادي نقول لكم، ان هذا عرفتي راني صورته سبحان الله العظيم في ديك الوقيته اللي تصادفت مع الموت ديال الصحفي صلاح الدين الغماري. بصراحه درتو وعقلي ماشي معايا، درت بزاف د الاخطاء فيه وفي التالي حيدته. وعاوتاني بغيت نشارككم معاكم مره اخرى، وقلت ضروري عاوتاني نصور من جديد. الله يرحمه ويوسع عليه ويجعله من اهل الجنه. هادشي اللي غادي نقوله بصراحه بقى فينا بزاف كاملين حنايا المغاربه كاملين تيدعيو معاه وبقى فيهم. الله يصبر الاهل ديالو، الزوجه ديالو، الوالده ديالو، الوليد. هادشي اللي يقول الانسان ما عندنا ما نديرو. صافي البنات هنايا كيف ما كتشوفوا خدمت مزيان ديك سميتو البسكوي مع الكاكاو. دابا هنا بديت نضيف الزبده 130 غرام ديال الزبده. هنا البنات ديكوها كامله، انا خليت واحد شويه ولكن راني زدتو.
وهنايا البنات حاجه وحده اللي مهمه بغيت نقول لكم، شتي بالنسبه للبسكوي ما تيجيش قاصح، ما تيجيش صامت، واخا يجيكم شويه مفرتت ما عليهش، راه كيجي غزال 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 غزال. نتمنى بصح انكم تجربوه بهذه الطريقه هذه وغادي تشوفوا علاش كنهضر. صافي هنايا هكا حرقتهم مزيانين، وبديت جبت داك الكويس اللي هرمشت به هذا، بديت كنستف به اولا كنضغط على البسكوي هي باش يلصق ليا شويه في المول وفي التقطيعه. واخا تجيو تقطعوه ويبقى هكاك مفرتت، راه هذا هو الشكل ديالو هكا، هذه هي الحلاوه ديالو، كيجي رائع. صافي هنايا كيف ما شفتوا انني رصيت هذا البسكوي ديالي، رصيته. صافي غادي نخليه على جنب ولا ندخلو للثلاجه. وهنا غادي نبدا في تحضير لا كريم. هنايا الكريمه درت داك الكاس اللي وريتكم في المقادير وطلعته بالباتور، وعاد غادي نضيف عليه الفرماج. صافي البنات هادشي اللي كاين. فاش ضفت الفرماج طلعت هي واحد شويه، نتوما بغيتوه تخلطوه بلا ما تطلعوه بالباتور مزيان. صافي هنايا هانتوما كيف ما كتشوفوا قديت لا كريم ديالي على الطبقه ديال البسكوي ودرتها في الثلاجه باش تشد راسها. دابا هذه الطبقه الثالثه. هاد الاضافه هذه حتى هي غزاله يا البنات لمحبين ولعشاق القهوه، كيجي واحد المذاق وكيجي هاد تشيز كيك غزال ورائع وبنين بزاف. هنا كيف ما شفتوا درت انا 2 معالق ديال قهوه سريعه الذوبان مع 3 المعالق ديال سكر سنيده ومع 3 المعالق ديال الماء، وطلعتهم بالباتور. ولكن البنات هنا هاد الكميه هذه ما كفاتنيش، على هادشي غادي ندير عاوتاني في زليفه اخرى نفس الشكل، غير هو غادي ندير معلقه واحده ديال نسكافي اولا ديال اي قهوه سريعه الذوبان و2 معالق ديال سنيده و2 معالق ديال الماء وحركتهم. وغادي نضيف الزليفه الاولى على الزليفه الثانيه هي باش تعطيني كميه كبيره، ونديرها على الطبقه الثانيه اللي هي لا كريم فريش. صافي هانتوما كيف ما كتشوفوا هنا راني جبت البسكوي ديالي اولا تشيز كيك من الثلاجه وغادي نوزع عليه هاد الطبقه الثالثه. الطبقه الثالثه ما كتجيش كثيره، غير كتجي غير هكا لاصقه شويه على الكريمه ديالنا، وكتعطي ديك البنه ديال القهوه، ولكن كيجي خطير البنات. صافي هنا انا قديته، تحاولوا ما امكن انكم توزعوه مزيان صافي بسباتول هكا، وعاوتاني تدخلوه للثلاجه. وكيف ما قلت لكم تيجي هائل ومصاب البنات تجربوه وتعرفوني علاش كنهضر. صافي غادي ندخلو للثلاجه. هذا البنات هو الشكل النهائي ديال البسكوي اولا ديال التشيز كيك ديال اليوم. البنات انا ما خليتوش في الثلاجه بزاف، بغيتو نتوما تخليوه واحد الساعتين تيشد راسو مزيان، غادي تخليوه المهم من ساعه للفوق. صافي هادشي اللي كاين البنات. هذا هو الشكل كيف تيجي هائل. ودرت عليه انا شويه ديال الكاكاو من الفوق، انا عندي داك الكاكاو المور، نتوما الا عندكم الكاكاو اللي فاتح على هذا ديال ايديال كيجي حتى هو زوين وغادي يكون حسن، ولكن انا كنفضل هذا حيت ما كيعجبنيش التشيز كيك اولا الكيك بصفه عامه ما كيعجبنيش يكون حلو. صافي هذا ما كان البنات، نتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاستحسان ديالكم والاعجاب ديالكم وتجربوه باذن الله في المنازل ديالكم. اللي مازال ما تابونات معايا تابونا فضلا وليس امرا. خليو لي كومونتير وخليو جيم في حاله ما الى عجبكم المحتوى وعجبتكم لاشين، وتهلاو في راسكم بزاف بزاف بزاف. ونتمنى البنات انكم تجربوا هاد تشيز كيك ديال اليوم لانه بصح كيجي هائل البنات، لا في المذاق ولا في الشكل. يلا بسلامه عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو مقبل باذن الله.